حد احنا. شنو سويت؟ اجيب عليكم أول شيء. سلام الله وسلام. بس سؤال واحد اريد الكل يسمعوني. انت والدته والدتهم والدة أنا. ابراهيم والدة احمد اللي حضرتك وحميد ومحمد رحمن ابراهيم. بس سؤال واحد، بيوتكم، نسائكم، عوايلكم كلها تطب علي، واللي ما عندها سيارة تتاخر خلي الولد يودونها. بس خالة قل لي الله يرضى عليك، هذول المن؟ ايش سووا لك؟ والله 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 والذي عدته البشرية وما حد شافه. قل لي دليل واحد عليهم اخل هسه يحلونكم منا وما خلى حد يحاكيكم. وانا ام محمد اذا اقول كلام الله يصير بامر الله. قل لي اذوكم؟ جاوبني يابا، اذوكم؟ انت ماما اذاك؟ ارفع لي راسك، ليش مدنج ابويا؟ انت مو صديقهم؟ انت مو صديقهم؟ ما عندكم امهات راح تبكي عليكم وانتم شباب يعدمونكم ليش؟ ما عندكم عوايل؟ ما فكرتوا بيا اني واني اللي كل الناس تحلف وتتحلف بدا بالولد واخلاقها اللي انطاك الامر منه. بس قل لي الله عليك. والله يما عمار وعلاوي. بس قل لي عمار وعلاوي شو مسوي لي؟ منو جاب لهم منو؟ احنا مو نمشي بصف الحايط. اهاليتكم اريدها تسمع. ولدي هذا البيت المشاهدة شو مسوين؟ ارفع راسك ابويا، ليش؟ يمر السنة شوي. ليش؟ اذاكم؟ اذا هسه انتم تنعدمون امهاتكم ما تنقهر عليكم؟ عمار قال لك روح ذب روحك بالمي، ما عندك زوجه؟ ما عندك ام ربتك اذا تصير ولا شر. عندك اطفال لو ما عندك اطفال؟ عندي اطفال. ليش لعد عندك اطفال؟ ليش؟ عندك اطفال؟ حاكي يا هذول اطفال. ها؟ انا ما عندي ابو. يلا جاوبها، ابنك ايش راح يقول له؟ ولا قولي له ليش قتلت بابا؟ ليش قتلت بابا؟ مالي ما عندي ابو. يلا هسه شو تفيد؟ بس اريد افتهم. هسه انا اذا اريد اروح احكي ويقولون امهاتكم على عدهم انتم مظلومين. ليش بابا احنا مو اهل ديرة؟ عم اني من صارت الشغلة رحت اركض للجامع، قلت لهم استحالة هاي الديرة تعضني. صار لي 18 سنة هنا. امان عايشين نمشي ويا الحايط ما لنا شر على احد. ليش ماما ليش؟ ليش ضيعتني؟ فلشت بيت باكمله، كنا عائلة وقاعدين بامان الله، وك يا خاله هساني قاعدة ايجارات ب 350 والولد مطلوبين سلف وهاي جهالهم. ليش؟ نسوانهم متهسترات من مستشفى الاعصاب لمستشفى الجملة العصبية. اني لو ما شوية ذرة ايمان كان تخبلت، لان ولدي ما اذوا احد. هسه شو تقول لامك؟ انت مظلوم لو ما مظلوم؟ انت يعني قاتل لو ما قاتل؟ اهلك يدرون؟ يمه لا يمه يمه عيني احنا عزانا الحار لكم ومثواهم الجنة ان شاء الله، وانتم على حق وهم هذول على باطل، وان شاء الله القضاء العراقي منصف وينالون جزاء العادل وفق الاجراءات والاحكام الصادرة ان شاء الله بحقهم. والقوات الامنية ما قصرت بهذا الموضوع. والله ما قصرت، بس انا اريد اوجهها، اسمح لي يا يعني امي. نعم. بالفاتحة اقول له يا رب اختص لي انت العدل، انت القضاء الحق، انت قانون السماوات والارض. فالله سبحانه وتعالى ما خلى، واقول له يا ربي عاجل غير اجل، لان اني بشر ما اصبر، اني مو نبي ولا ولي، لو حتى كنت اعرف الدين وحذافيره. لك ليش ماما ليش دمرت حياتك وجهالك؟ انت تدري القاتل شنو؟ انا ولدي نطقوا الشهادة، ولدي نطقوها عليكم انتم. لكم صوركم كلها عندنا وببيوتنا تاكلون وتشربون ببيتنا، هيك تسوون لك على حميد انت ابو علي، ليش هيك علاوي؟ بس حاكيك، بس حاكيني هيك. مو متخاوين انا وياك؟ ما كنت بيتي لو لا؟ طالعين لي شغل سوا لو لا؟ مقصرت وياكم شيء؟ صدق والله اذيناكم؟ فاتح صدام وانا ابكي وياكم؟ صدام اخوك من مات الله يرحمه، ليش تجي تقتل حميد؟ والله هذا جاب الامر علي. هذا من انطاك الامر؟ يا عمار يا وينهم هسه وينهم؟ علي الستار، ليش ما جيت قلت لنا؟ عبد الله انت هسه من جاي تبكي. مو تجي بافراحنا ومناسباتنا، ليش احنا نوقف لكم؟ ليش ما جيت قلت لي؟ كان جيت قلت لي محمد اخوتك راح ينقتلون. ليش؟